عليكم متتبعين ديالي، كنتمنىكم تكونوا بخير على خير. نهار جديد وفيديو جديد بنصيب معكم، بنصيب les beignets وبنشاركو مع خوتي خواتاتي. كيجي على هذا الشكل، كيجي غزال تبارك الله يا ربي. هادو درتهم بحال هكايا مدورين، الا بتعمرت بشي حشو تعمروهم بها، انا ما عمرتهمش. تبارك الله كيجي خاوي من الوسط، كيجي اكثر من رائع. وهاد الخطوة هو كيجي على هاد الشكل تبارك الله، شفتو كيجي خاوي تبارك الله من الوسط، كيجي ناجح 100%. كنتمنى هاد الفيديو يعجبكم، الى عجبكم ما تنساوش ال like والتعليق ديالكم الزوينة وال partage مع الاهل والاصدقاء، وشكرا. دابا غندوزو للمقادير. غندوزو دابا للمقادير. عندنا بيضة، بسم الله، بيضة. عندي هنا عندي 3 معالق ديال سنيده، بسم الله. 3 معالق ديال سنيده، عندي ياغورت مسوس، عندي بسم الله غندير منه واحد 2 معالق ديال ياغورت مسوس. عندنا قشور ديال الحامض، ما درت هذاك 2 معالق ديال ياغورت مسوس. غندير واحد شوية تاع الملحة، غندير واحد شوية تاع الملحة، ندير شوية باش ما يجيش خالط مسوس. غندير دابا الخميره ديال الخبز، بسم الله. غندير 2 معالق ديال الخميره الفورية، بعد ما درت الخميره غندير الطحين، بسم الله. عندي واحد الخمار ديال الحلوة. هاد les beignets كيجيو غزالين وهشاش وطريين تبارك الله يا ربي. دابا نخدم نجيب معلقه باش نخلط هاد الخلطة، نخلطو بالمعلقه، بسم الله. خلط الخلط كامل، غنديرو كامل. دابا ندير يدي باش نخلط العجين، بسم الله. هاي العجين ديالنا شديت لكتها مزيان فوق الرخامه، مزيان فوق الجليج، دلكتها مزيان، غسلتو وعطيتها واحد الكانين مزيان بحال هكايا مزيان، حتى مبقاش كتلصق مازال في اليد. شي العجين ديالك كيفاش كتكون باقا شوية كتلصق في اليد، ولكن ملي كتدلكيها صافي كتطوعك صافي. دابا نشدها حتى ترتاح واحد شوية ونرجع معاكم باش نشكلوهم. دابا ديالنا في هذا الشكل، خليتها تخمر مزيان، بسم الله. دابا نقطع بحال هكايا، نقطع على 3 بحال هكايا. حتى باش يرتاحوا دابا شوية. غندير محشو تاع الطحين، بسم الله، بحال هكايا. غطيهم ارتاحوا شوية ثاني نرجع معاكم. ها من بعد ما دلكتهم سرحت العجينة وقطعتهم كيجيو على هذا الشكل هادو. دابا غندير مفرش لهم زيف وغنحطهم يرتاحوا، الا غنبدا نطيب فيهم. هذا الشكل العجينة الاخرى حتى هي. غناخد العجينة الاخرى حتى هي، بسم الله. بعد ما ارتحت تبارك الله يا ربي كدير ولا ما كديرها طحين لا والو، مازال ما كتلصق ما والو. حبتها لهم جيبها شي باك الغلاق. كنقطعهم بحال هكايا من الوسط. هذا الشكل هذا. حتى هادو طيبهم بحال هكا كيجي زوين الدراري، الولاد كيعجبهم هادو. كنطيبهم كنعطيهم ليهم بلا ما كنعاود العجينة. هادو غنخليهم هكا وغنديرهم بحال هكا الشكل ديالهم. هما بعد ما كرستهم كامل قطعتهم كاملين غنخليهم يرتاحوا شوية. هلا غادي نطيبهم ونرجع معاكم. البني ديالها بعد ما طاب كيجي على هذا الشكل هذا، تبارك الله كيجي خاوي، تبارك الله كيجي مجعب. وهذا الشكل تا هو كيجي الا بغيت تعمرهم بشي كريمة ولا شي حاجة، انا ما عمرتهمش. شتي تبارك الله كيجي غزال ناجح 100%. وكنتمنى هذا الفيديو يعجبكم، من عجبكم ما تنساوش من لايك والتعليق ديالكم الزوينة، وتبارك الله على خوتي وخواتاتي، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد اخر.